السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في هاد la vidéo. اليوم ان شاء الله حندير un vol entre Oran à Alger. علاش هاد le vol؟ Parce que كاين un abonné، كان هاد l'abonné هذا حب يدير، enfin حيدير vol réel، يعني حيجي من وهران vers Alger وحب vraiment نديرو له le vol هذا sous X-Plane Zibo mode. OK خوتي، هنا رحت شفت برك sur internet وشنو هما les vols sur 737 800. C'est le Air Algérie 6107 6107 qui fait Oran Alger. OK, du coup عنده هاد le vol هذا. Bon, sans plus tarder, هنا نوريكم برك le plan de vol اللي حنديروه. C'est le plan vol réel على كل حال، comme la vie réelle. هنا نستعمل SkyDemon Plan. OK, هذا c'est un logiciel de plan de vol. Je viens de l'installer. سبحان الله، حبيت نسييه وهذاك l'abonné قال لي voilà, est-ce que تقدر دير le vol؟ قلت له غير نسيي ندير le vol en même temps j'essaie هذا le logiciel معكم. انا واش درت؟ حوست le plan de vol، لقيت هذا le plan de vol. حنقول لكم دوكا، c'est Oran كما كنتو تشوفوا من تحت Oran، نروحوا le point d'interception Hilil. OK, هكا ها le point d'interception Hilil. Après Hilil, ça sera Cherchel, c'est un NDB. Ok, Cherchel, c'est un NDB. وهنا avec les distances. كما كتشوفوا هنا من Oran to Hilil point d'interception هذه la distance est 45 nautical miles. Ok, alors 45 nautical miles تضربوها في 1,8 à peu près. Ok, تلقاو à peu près 81 كيلومتر، هكذا واحد 80 كيلومتر من Oran لهاد le point d'interception، ومن بعد نروحو direct vers le bon، لوزو على شلف منا، لوزو على شلف directement le NDB تاع شرشال. هاوليك le NDB تاع شرشال، كاينه distance هي 108. OK, après directement Alger. Entre Cherchel et Alger كاين واحد يعني à peu près واحد 100 كيلومتر. OK, كما كتشوفوا هنا 50 nautical miles. Voilà, هذه هي. هنا level bon 3000، mais حاجه باينه مش حنطلعوا 3000، حنطلعوا à peu près حيكون un vol. Alors est-ce que تعرفوا déjà la règle semi-circulaire اللي voilà تما تقول par exemple كي نديرو des vols vers الشرق، vers هكذا للشرق، يعني من وهران نروحو ل Alger، c'est un vol vers l'est، نروحو un vol impair، يعني نطلعو un niveau impair. وكي نروحو يعني نجو من الشرق vers الغرب نروحو un vol نطلعو يعني pair. هكا par exemple كي نديرو دوكا Oran Alger نطلعو par exemple 25000 pieds، 27، نروحو impair. OK, في les vols IFR وفي les vols VFR نزيدو دائما 5. قال par exemple 17005، par exemple 185. انا كي نروح هكذا impair، par exemple le vol VFR نروحو par exemple voilà 175، 195، 215، toujours نزيدو 5. OK, وكي نهبطو لل sud normalement، ولا ما خفتش نكتب، نروحو impair، plutôt pair ونطلعو impair. OK, زعما نروحو لحاسي مسعود نطلعو 36000 pieds، وكي نجو من حاسي مسعود نروحو ل Alger نطلعو 37000 pieds ولا 35000 pieds. Voilà, هادي la règle semi-circulaire اللي علمها لي خويا العزيز تاع خويا تاع ام البواقي، ربي يحفظو، خويا خير الدين عدنان. اليامات في 2011 و 2010 كنا نقصرو على هاد الحوايج هادوما. يعطيه الصحة عدنان خير الدين، j'espère راهو مليح ولا مازالو يشوف هاد les vidéos، نقول له تحياتي لك كابتن. Voilà, alors نديرو هاد le vol هذا في خاطر خونا l'abonné، ربي يحفظو. Alors le vol قلت لكم نطلعو à peu près، نطلعو واحد parce que vol خفيف شويه، نطلعو 25000 pieds. OK, هنا voilà كما كنتو تشوفوا تانيك هنا حنجوزو على هاد la zone هادي حمراء هادي، هاد الحموره هادو واش معناتها؟ C'est des zones كاين كي تجي هكذا مدوره، كاين تجي carrée هكذا، كاين بزاف. هادو تلقاهم خوتي يعني في les chartes تاع ال ACIA تاع كما تشوفوا هنا restricted area DAR 78، DAR 78. واش معناتها هذه خوتي؟ هذه كما تشوفوا restricted area، حاب يقول c'est une zone restreinte هكذا. وهذيك DAR 78 هي على كل حال c'est un code ديالها. لو كان نحوسوا عليها في la carte يعني la carte de croisière تاع l'Algérie، نحوس لكم عليها دقيقه برك، اصبروا. Voilà، انا نحوس برك في جوجل ACIA carte de croisière، نروح le site تاع ACIA. كاين هنا تصاور كما كنتو تشوفوا. انا نشوف la dernière، يعني la dernière mise à jour. اصبروا عليا برك، la connexion ثقيله. Voilà، طلع لي le site تاع ACIA.ENNA.DZ. تحياتي لتانيك لمحمد مزعاش، ربي يحفظه، chef département في l'ENNA تاع هاد tout ce qui est système تاع ال information aéronautique. نروحو لل carte، نكليكيو على كارت ونشوفو les cartes اللي كاينين. Voilà، دوكا les cartes اللي كاينين تاع l'Algérie complet. هنا كما كتشوفوا croisière FIR Alger، نكليكيو عليها باش نشوفوا la carte de croisière la dernière، يعني la plus récente. Voilà، تجيكم croisière.pdf. Voilà، كيما كنتو تشوفوها هاي ليك هذاك le point اللي شفناه، نعاود نطلعو بك شويه، هو هذايا. نديرو هكذا طق طق باش نشوفو بلي vraiment c'est le même، يعني نزومي شويه. Voilà، c'est le DAR 78، DAR 78، c'est le même اللي كيما عندنا هنايا اللي اسمو DAR 78. Alors هذا DAR 78 وين تلقاوه؟ كاين هنا واحد la légende، تجو لهنا راكم تشوفوا هنا indicatif وتحوسوا على le DA. Alors نحوسو، je pense que DA حاب يقول danger، الله اعلم الله اعلم. اخونا مزعاش normalement هو يقرينا هاد الامور. حنا نحوسو على le DAR 78. OK، voilà، هاوليك le DAR 78، كيما كنتو تشوفوا راهو في هاد le carré تاع danger à la navigation aérienne، zone réglementée. OK، c'est un danger à la navigation aérienne. كي نشوفوا هنا le DAR 78، واش يقول لك؟ C'est un exercice، يديروا هنا les exercices aériens. هنا تشوفوا هنا altitude، هنا c'est la nature du danger. هنا altitude supérieure حتى ال inférieure، يعني شحال لازم، يعني حنا لازم ما نهبطوش ل 70، يعني من ال ground، يعني من le sol حتى le niveau de vol 70. OK، لازم ما نهبطوش تحت، ما نلحقوش même pas 70 parce que c'est danger، c'est interdit carrément هكذا. وهنا les horaires c'est H24، يعني interdit كل يوم دائما، jamais تجوز على هاد la zone هادي اللي وريتها لكم دوكا، هاد la zone من واد رهيو، يعني تقريبا هاد les environs حتى العطافه à peu près، هاد الجوايه هادو هما هاد الجهه complète، يعني même l'aéroport de شلف، يعني c'est interdit نحبطو تحت 70. حنا حنجوزو نكونو في le niveau de vol تاع 250، يعني نكونو طالعين في السما، كاش problème هكذا خوتي. يعني هاد les zones هادوما لازم تقراوهم وتعلموهم وتعرفوا شنو هو ال interdit وشحال من niveau de vol. يعني يقدروا par exemple هنايا c'est des exercices aériens، بالك par exemple les militaires يجوا تماك يديروا les parachutes، مانيش عارف هنايا. Voilà، تما هنا c'est interdit كما كتشوفوا هنا par exemple هنايا évolution hélicoptère، هنايا le DAR 68 من niveau de vol 105 حتى ال ground. SRS راه ما باليش حاب يقول هذه، aucune idée. OK خوتي، voilà، كاين les par exemple annoncé par NOTAM، يعني يكونوا exercices aériens mais annoncé par NOTAM. C'est quoi NOTAM؟ NOTAM c'est notice to airmen. Notice to airmen هذه يديروها اصحاب ال ACIA. كان واحد البيرو اسمه le BNI اللي هو le bureau de NOTAM international، il diffuse هكا des petites informations هكذا يلحقوا كاع les pilotes في العالم، يعني même vol مش عارف انا par exemple نيويورك يروح لميامي، ولا داروا هنا exercice في l'Algérie، يديروا exercice هنايا. يلحق لهم، يعني كاع الناس تسمع به هكذا، كاع les pilotes، علاش اسمها notice to airmen. OK خوتي، alors نعاود نولي le plan de vol ديالي. قلنا voilà، يعني هذه الجهة حنا ندوزو عليها، ما كاش مشكل ندوزو عليها parce que نكونوا في un niveau de vol تاع 250، ونروحو directement، ها اسمحوا لي، ونروحو directement لشرشال هنايا. وفي شرشال على كل حال نبداو نديرو la descente تاعنا vers Alger. OK، هنا vers Alger نشوفو بك par exemple، نعاود نولي لهنا نشوفو في Oran شنو هما les informations de vol عندنا، يعني الريح et tout. نشوفو واش عندنا Oran. كما تشوفو الريح راهو يضرب، او يضرب à peu près من la gauche، او يضرب à gauche. كما كان على بالكم، انا هاد ال logiciel c'est la première fois نستعمل فيه، اما انا راني نديكوفريه معكم en même temps، ça sera un vol et en même temps نديكوفريو هاد ال logiciel magnifique. على كل حال كما كنتو تشوفوا هادو هما les NOTAM، showing VFR NOTAMs valid between now and tomorrow evening. OK، يعني من اليوم حتى لغدوه ان شاء الله. Par exemple tout ce qui est take off في Oran، واش عندنا؟ Radio navigation and landing، كلش هادو كاع c'est le bureau تاع BNI، le bureau NOTAM international اللي جاي في l'UNN، هما اللي يديفيزيوهم هكذا خاوتي. هنا ils ont diffusé هادشي، radio navigation and landing aids locators completely withdrawn. OK، معناتها شغل نحاوهم هكذا، هذا ما نحاوهم les fréquences et tout. Voilà، par exemple هنا aircraft stand closed، كاين هنا aircraft stand في الالفا 1 closed، واش حاب يقول؟ Voilà، par exemple هنايا كان مش عارف طيارة راهي stand closed، يعني ماشي طياره، البلاصة تاع هادية ال aircraft stand ال alpha 1 راهي مغلوقه. يعني حنا par exemple هاد المعلومة مليحة لينا باش نعرفوا باللي الطيارة ديالنا كي يكونوا في وهران ما نروحوش لهذا ال parking هذا A1، le A1 راهو مغلوق هكذا، مغلوق على جال كش عفسه خدمة ولا مانيش عارف هكذا. هنا fuel availability not available، كاين problème في الفيول. واش من فيول هنايا؟ Avgas cent not available، هذا شغل un type de fuel، là type de fuel شغل كيما سونتالال et tout، يعني خلاص لهم نفط ما مدت لهمش. Voilà، parking area information، كاين هنايا par exemple في ال parking area information WIP، حب يقول work in progress. Voilà، work in progress on parking area alpha، كما قلت لكم قبيلة هنايا في الالفا كاين خدمة. FLW، والله غير نسيت واش معناتها، مش عارف، flown وقيلا tower instruction follow، oui voilà، follow tower instruction، c'est-à-dire حنا كي يكون هنايا ان شاء الله on va appeler par exemple la tour باش نشوفوا واش كاين problème، واش من جهة نروحوا نباركيو الطيارة تاعنا، parce que le parking هنا area alpha فيه problème. OK، راهم يخدموا work in progress follow tower instruction. Voilà، ما نقدرش نقراو كاع هادو parce que كاين بزاف خاوتي les NOTAM. حنا قرينا بك à peu près واش كاين في par exemple كيما هنا aircraft stand alpha 5 كيف مغلوق، الالفا كاع راه مغلوق، tout ce qui work in progress في tower تانيك. Voilà، ما نقدرش نقول لكم par exemple هنا man and equipment presence، كاين une présence تاع des gens، man and equipment، وين؟ هنايا في ال tower ال B، في ال B edges. Voilà خوتي، كاين plusieurs informations نقدروا نقراوهم، هادو ما c'est des informations اللي راهم اليوم، يعني خويا العزيز اللي رايح يدير le vol بالك غدوه، bon غدوه non parce que يبقى toujours le parking مغلوق parce que تستنى NOTAM من الغدوه، mais capable يكون une mise à jour وين ال parking يخدموه بعد ما كاش مشكل. Voilà، هذه LDI out of service، مش عارف معناتها هذه عفسه تاع LED ولا. Voilà، landing direction indicator، voilà landing direction، voilà هنا كان problème في ال landing كي نجو هابطين، هذوك الضو هذوك out of service، كان problème ما خلصوش électricité. وهادو les NOTAM en route، كي كنا رايحين ان شاء الله، هادو كاع هذيك ce sont des NOTAM تانيك، هادو ما خوتي le pilote يقراهم كاع، il doit يقرا هادشي. Aircraft registered in Algeria and abroad. Voilà خوتي، ما نطولش بزاف parce que déjà في 15 minutes ومازال ما درتش le vol. نقول لكم خوتي، voilà هاد le vol ان شاء الله حنديروه. هكا شويه في ال X-Plane، نروحوا ب 737 800 ونديروا le vol réel. هكذا نشوفوا بك هنايا واش عندنا les vents. هنايا نحوسوا على tout ce qui est voilà weather، voilà weather. واش عندنا؟ 40 minutes ago ال wind راهم 330 degrés à 9 nœuds، température 25 degrés، 14 degrés، c'est dew point 51%، وقيلا l'humidité مش عارف. QNH 1014، visibilité كاينه visibilité مليحه، cloud few at 2600 feet، شويه quelques nuages. Voilà، هذا le TAF، c'est هذا ال METAR، هذا au niveau de l'aéroport. وهذا تانيك كاش نهار خوتي ندير لكم تانيك une vidéo نكسبليكي على هادشي كاع، tout ce qui كيفاش نقراو les METAR، كيفاش نقراو le TAF long، كيفاش نقراو هادشي كاع. Voilà، هنا في غريس، مش عارف، انا في واحد l'aéroport. Et Alger تانيك يهمنا ال wind راهو 080، تما هنا نحبطو بالك في la piste 09، la température 22، voilà، scattered cumulonimbus، oui، à 3000 pieds، oui. هنا دوك راني في Alger وراني شفت un petit كان كل واحد problème تاع la météo، mais ان شاء الله نديرو هاد le vol ان شاء الله ما يكونش مشكل. Voilà خوتي، نقول لكم نتلاقاو هكا شويه في l'avion، نديرو في la préparation de vol. حاجه باينه مش حنروحو لل parking Alpha اللي راهو مغلوق، نروحو نبدلو un autre parking. حنا واش نديرو ثاني؟ كنقدروا نروحو ال service aéronautique، هنا نحوسوا على DAAO، نحوسوا على DAAO، ندير contrôle F، DAAO، DAOO، سمحوا لي، c'est Oran. هنا نشوفوا بك DAOO par exemple، نقدروا هنايا نشوفوا l'aéroport تاعنا. هذوما les SID، les STAR. Voilà، نشوفوا هنايا، je pense نشوفوا ال AD، وقيلا c'est l'aérodrome هو سي. نشوفوه، نكليكيو باش نشوفوا par exemple كاع les parkings واش عندنا في Oran. Voilà، هنا عندنا l'aéroport. هنا كما كنتو تشوفوا هاهم les indications، les identifications، سمحوا لي، تاع parking. عندنا ال parking في الالفا وعندنا في البرافو، يعني كاين deux parkings au niveau de l'aéroport تاع وهران. كاين parking Alpha كاين 16 postes، يعني يقدروا يكونوا فيها normalement 16 avions. Le B يكون فيه 4 postes. Alors vous imaginez هنا A ما يخدمش، مش عارف، parce que كي قرينا هنا قبيله، قرينا le NOTAM، هنا les NOTAM، شفنا par exemple Alpha 1 والالفا 5 normalement مغلوق. قبيله قريت هكذا، voilà، Alpha 5 والالفا 1 وكاين الفا 4 كاع closed. شوفوا الفا 4 ا كاين 1 5 وال 4 هكذا. لو كان نعاودو نولو هنا، نعاودو نشوفو les aires de stationnement. Alors هنا واش مكتوب باش تفهموا؟ هنا كاين le poste، هنا كاين تسمى nature de surface مخدوم بال béton، voilà. وهنا كاين قلنا 16 postes، كاين 7 postes pour 747، 767، A330 و A340. هادو كاع وهم les numéros تاعهم 1، 2، 4، 6، 8. هادو تسمى les aires de stationnement. Par exemple Alpha 1 مغلوق. حنا حنكونوا ان شاء الله ب 737 800، 737 800. كما كتشوفوا في الالفا، في les 7 postes هادوما من 1، 2، 4، 6، 8، هادوما كاين هاد les types d'avions. كاين d'autres، كاين 9 postes في الالفا، كاين نقدروا تكون 737 ها 800، 900. حنكونوا ب 737 800، معناتها نقدروا نديو par exemple نقدروا نديو 11، 13، 14، 15، 16، parce que le 1 و le 4 وقيله و le 5 ماهمش يمشيو، ما كاش. حنا par exemple نروحو في كاش في ال A، parce que في ال B non، même في ال B كاين، même في ال B كاين 4 postes، كاين 1، 2، 3، 4، كاين 4 postes les accueillent les 767 à 300 et 310 et voilà. OK خاوتي، حنا نقدر نروحو par exemple Alpha، وال Alpha هنايا كما كنتو تشوفوا هاهم ليك هنا au niveau de l'aéroport، هاهم ال parking. هنا les parkings تاع ال fret surtout، هنا fret وهنا les Alpha. OK، تما tout ce qui B c'est fret je pense. نشوفو. Poste de stationnement, voilà. Je pense que c'est fret pour le B pour le fret. حنا تسمى نروحوا ل A, hein, on est obligé نروحوا ل A. C'est vrai. شوفوا هنايا كاين في ال parking fret كاين من ال B حتى ال B 4 كاين 4 positions 1 2 3 4 هذا واش كاين. Pour les A هذا مغلوق، le 3 و le 5 واقيلا مغلوقين. حنا par exemple نروحوا للالفا 16 الالفا 15 نديو وحده من هاد البعاد هذوما، نروحوا بعاد، نروحوا بعيد شويه. هذا l'aérogare وين يكون الغاشي، voilà غاشي ديروا حسابكم. كيما تا خونا ضربت الله تشوف باللي كاين des travaux هنايا في الالفا au niveau de alpha 1 و الفا 5 و je pense alpha 4. Voilà حنا par exemple نروحوا الفا 13 ونديكوليو باش نعرف نشوفوا بعدا les vents، نسيت كاع شحال راهم les vents. Bon خوتي انا je pense que هاد la vidéo bon نحبس هنايا باش نروحوا نتلاقاو ان شاء الله في l'avion وين نديرو la préparation de vol تاعنا، la préparation تاع 737 800 vers Alger. نقول لكم خوتي هكا شويه، السلام عليكم. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في مطار هواري، مطار اسمحوا لي مطار السانية في وهران. هنا كما كنتو تشوفوا راني في الالفا 13 normalement 13 14 15 16 الله اعلم. Voilà كاين 16 بلاصه، هنا كاين 16 places. وهنا راني في مطار، راني في ال parking alpha 13. كما كتشوفوا هنا كاين تانيك واحد حبيبنا راهو ب l'ATR. وانا هنا راني bon سمحوا لي خوتي ما عنديش la livrée تاع Air Algérie، mais معليش. المهم هادي c'est une 737 800 كيف كيف، c'est juste la livrée. هنا la tour كما كتشوفوا هنايا وين يقعد الغاشي l'aérogare et tout. Voilà salut حبيبنا l'abonné، واش راك خويا؟ Alors هنا sans plus tarder باش ما نضيعوش بزاف الوقت ندخلو نديرو la mise en route. Bon déjà نشوفو بك حاجه، نروحو ل ground service GPU connect, on va connecter le GPU, voilà, il est connecté. خليوه هذا c'est bon, voilà كلش مليح. نعاود نولو نشوفو عفسه deuxième page, oui, configuration realism. هنا نديروها شورت كما راهي شورت باش ما نضيعوش الوقت في l'alignement تاع les IRS et tout, parce que في la vie réelle يطول واحد 30 minutes à peu près, ما à peu près مانيش عارف، mais je pense que يطول. نروحو نشوفو دوكا ال hardware، نديرو هنايا مليح في ال yaw، très bien ما شاء الله، OK très bien très bien. هنا باش نديرو نعاود نولي la première page، نروح AV table في la charte. Bon اقول ما تهمنيش بزاف parce que عندي allez ما نقلقوش روحنا بزاف. نديرو باك airport، هنا نديرو DAOO، voilà نديرو actualiser. Voilà نشوفو هنا déjà كيما قبيله شفنا بلي وهران في ال weather راهو ال QNH 1014 320 nautiques على 9 nautiques، 320 degrés على 9 nautiques. نشوفو est-ce que c'est vrai 320، voilà très bien. تشوفوا باللي c'est راني نستعمل X-Plane en direct. على كل حال هنا كنتو تشوفوا c'est 320 et 9 nautiques، 320 à peu près. On va décoller de la 25، هكذا نديكولي من la 25 gauche ولا à peu près ما نشوفوا. Voilà كيف كيف visibilité مليحه، few à 26. هنا كانت واقيلا few à 3000، ah non c'est bon، few à 3000 في Alger. هنا مليحه QNH 1014 رانا هايلين، يعني نقدروا نشوفوا في ال X-Plane. نزيدو نحوسو هنا Alger، voilà باش نشوفو من بعد نعاودو ناكتواليزيو يمدنا les dernières. Voilà de façon Alger راهي الدعوه ما كاين cumulonimbus كما تشوفوا un CB، يعني faut faire attention ان شاء الله كي نحبطو voilà à 3000 pieds شويه دعوه. و de toute façon راني في Alger هنايا وراني طاقه محلوله، الريح راهي دعوه شويه دعوه راكو تعرفوا. Bon حنا واش نديرو؟ نروحو نديماريو le ground power unit. كان هذاك le camion اللي برا اللي مدنا l'électricité اسمها ال ground power. OK قبل ما نديماريو l'APU، parce que l'APU باش ما نستعملوش بزاف، هنا نستعملو غير ground power باش نهضروا مع la tour de contrôle et tout باش نديرو la طياره la mise en route. OK bon مش عارف est-ce que تسمعوا ال son، نزيد بك ال son تاع ال X-Plane. Alors Voilà. انا زدت ال son تاع l'X-plane، je sais pas si راكم تسمعوا ولا لا لا. Voilà، انا زدت ال son، très bien. Alors هنا واش نديرو؟ نبداو من الفوق هكذا ونحبطو. اول حاجه كي نبداو من الفوق نبداو ب les ILS، نالينيوهم parce que في la vie réelle، اسمحوا لي، شوف انا نديماري الاخر. هنا عندي Ground Power Unit، لازم نبداو قبل déjà oui normalement هكذا، مش عارف كان petit problème. Est-ce que ديماريت هذا ولا لا؟ لا، voilà ديماريتو. Ah oui، اسمحوا لي خوتي، يعني غير نخلط، نسيت la batterie، برونشيو la batterie. الله اكبر على الحق. Bon، برونشينا la batterie، نطلعوا ال align ونديروها في ال nav. هنا جينا on DC كما تشوفوا مع جي align. Voilà، هنا نديرو ال nav، دوك تجي هنا align. OK خوتي، هذه حاجه الاولى. هنا ال yaw damper مازال ما نديماريوهش parce que مازال حتى كي نتسقم اسمو، parce que كان ديماري دوكا يطفى. شوفوا moment يطفى. Bon، ما طفاش، مانيش عارف، بالك انا غلط. Bon OK، نمدو un fuel. هنا déjà نشوفو شحال عندنا ال fuel، normalement تكفينا، اما j'ai pas vérifié ال fuel، mais تكفي الله يبارك، راهي plein في la droite وفي la gauche وفي ال centre درنا zéro. OK، mais رانا بال plein à droite à gauche. Voilà، هنا مدينا un fuel. OK، هنا انا ملاح، c'est bon. منا نمدو emergency exit light، نديروها armed. Voilà، نقولوا لهم ماذا بكم ممنوع التدخين واربطوا احزمتكم. خوتي بارك الله فيكم. هنا نديرو le window heat on. Voilà، window heat on. نمدو هنا ال electrical 2 2 et 1. Voilà، هادو مازال ما نديماريوش les probe heat حتى كي ديماري الطياره خوتي. OK، باش ما نضيعوش الوقت نديماريو l'APU on start ونشوفوا les JT هنايا حتى كيولي هنا زرق. كيفاش نشوفوا تانيك؟ نقدروا نشوفوا هاد l'indicateur هدايا. هنا كتشوفوا هنا راني ندير par exemple batterie، هنا راني في la batterie، هنا batterie هاليك la batterie راهي شاعله très bien. عندي هنا لو كان ندير ground راهو شاعل، c'est bon. Voilà، gen 1 و gen 2 هما تاع les moteurs، يعني générateur 1 générateur 2 تاع les moteurs. L'APU مازال ما شعلش، راك شوفوا راهو zéro. لو كان تشوفوا هنايا، شوفوا هنا l'APU راهو zéro، APU gen OK راهو zéro. نحبطو نصبروا شويه، هاي ليك ولات زرقاء l'APU gen، نديرو on on. هكا راني خوتي راني ب l'APU. لو كان طلع فوق تشوفوه ها l'APU ديمارات. OK، دوكا لو كان تشوفوا هنا نعاود نولي ال ground power، مازال عندي des voltages et tout. انا واش نقول له؟ Ground power ماذا بك طرح parce que ما ديما ندير بك ها parce que واش نقول له؟ اسمحوا لي بك نجي لهنا نقول له déconnecter روحك وبدا تمشي parce que بدراهم خوتي، على بالكم c'est بدراهم هذا ال ground power هذا بدراهم. حنا نقولوا له خونا ابدا تمشي بارك الله فيك يعطيك الصحه. نعاود نطلعوا الفوقه نشوفوا باللي voilà طفى، normalement طفى هنا، لا طفى. Bon، normalement طفى، مش عارف. Très bien très bien très bien. Alors هنا دوكا واش نديرو خوتي؟ هنا c'est bon، رانا بال APU. انا كي رانا بال APU نمدو climatisation les passagers باش les passagers كي يطلعوا يلقاو طياره فريشكا شويه، ماشي يلقاوها مغمومه. نمدو لها l'APU، voilà هاي مليحه. La clim تطلع كما كنتو تشوفوا، la presse تما pressurisation، غير la pressurisation، je sais pas. De toute façon هنا justement on va monter vers le كيف قلنا نطلعوا 25000 pieds اخي، 25000 pieds نوجدوا هنا 25000 pieds. علاش خوتي؟ باش نفهمكم هذه la pressurisation، يعني باش الطياره. تبريسوريزا والشعب، يعني les passagers، على الشعب. Les passagers كي يطلعوا الطياره، كي يطلعوا ل 25000 pieds، الطيارة دير une شغل هاد la pressurisation باش يعني الشعب يخرج، الشعب مازال يقول الشعب الغاشي، les passagers، باش les passagers ما يحسوش la différence entre le sol et 25000 pieds، parce que راكم تعرفوا شغل ودنيكم حاشاكم كذا، شغل تعرفوا l'être ما شغل l'être humain كي يطلع، كان تطلع تما برك في جبل فيه واحد 3 كيلومتر، 4 كيلومتر، يبدا التنفس ينقص والاكسجين ينقص والدنيا منها. هنا land altitude نديروها حتى bon واحد 50 ولا 100. هذه في Alger. هكا نشوفوا هي normalement نشوفوا les chartes خوتي، نقدروا même كليكيو على Alger هنا. Bon، راني خلطها شويه، ماشي هكذا حتى Alger comme ça. Alger راهي هنا. راني شغل غلط قبل، سوبريميت شرشال عاود خالطه. المهم هنا normalement مور هيليل ندير شرشال خاوتي. Bon، نعاودو نديروها تم. Voilà، DAAG. ونروحو لهيليل هكا، هيليل هكذا يكتبوها هيليل، voilà، et CHE normalement هكذا create route. Voilà، هكا راهو مليح، très bien. Voilà، في Alger كنت كليكي على Alger هنا، تروح تشوف Alger، bon، à peu près باش تشوف هنا يعني ال weather في Alger. Voilà، هنا تشوف ال weather وتشوف تاني تقدر تشوف les NOTAM وتشوف هنا les informations تاع l'aéroport ديالك. هنا تشوف informations تاع l'aéroport شحال فيه هنا l'approche، تشوفوا واش عندنا par exemple comme les fréquences. واش تشوف تانيك، تشوف plusieurs choses، plusieurs informations par exemple هنا. يعني المهم خوتي باش ما نضيعوش الوقت، cruising speed، ال cruising level، ال take off. Bon، façon مكسوش راسنا بزاف خوتي، sinon نباتو هنا اليوم ما نديروش le vol. Alors اول حاجة نديرو هنايا نقولوا له anticollision on، ودوكا نديرو ال logo parce que الظلمه. نشوف نوريكم. Bon، هي ما كاش ظلمه بزاف بزاف، mais هي بدات هنايا. بدينا la présence تاعنا ال anticollision باش نبينو لهم بلي الطيارة حتى هذا مازالو هنايا، مانيش عارف. Normalement يروح خاوتي، je pense ما راحش parce que عندي un autre plugin وقيلا ground handling ولا شعرف انا trafic ولا شعرف اللي راهو يمد لي toujours يعني GPU. Bon، ما يهمش، خليها هكذا. Bon، très bien، هنا دوكا c'est bon، très bien. دوكا نروحو au niveau de le FMC، FMC، sachant que في FMC مازال ما درتش يعني une mise à jour. هكذا position init، راني وين؟ DAOO. Voilà، bon، ال gate راني في الالفا 13، مش عارف est-ce que يجيبها. لا، جابها خو. نمدولو celui de gauche comme ça، route DAO vers D Alpha Alpha Golf Alger. Alors 25 je pense left، معليش، 25 left، voilà. و flight number ça sera واش قلنا؟ DAH. كنعاودو نقولو لحبيبنا نشوفو DH 6107، OK، 6107 flight number. هنا code la route، هنا كان عندنا يعني la route تكون enregistrée sur un fichier et tout، نسيليكسيونيوه برك. OK، voilà، donc نروحو deuxième page. قلنا نروحو لهيليل، هيليل، voilà، ومن بعد CHE اللي هو شرشال. يمد لي هنا est-ce que NDB tout، قول له oui خويا، شرشال NDB ماذا بك، وبعدا Alger. OK، نديرو activate، exécuter. Performance، كليكيو على zero fuel weight، نطلعو ان شاء الله 250. انا propose عليه برك، voilà، 250. Cost index نديروها واحد 36، je pense que Air Algérie يديرو 36 ولا 33. Réserve انا 2 طون، ونديرو exécuter. Bon، هنا نقدر نمد ال cruise wind ديالي. ما نكذبش عليكم، نخليها هكذا parce que normalement نمد هنا، parce que راح ندير juste un vol يعني un petit peu rapide. هنا cruise wind normalement نمدو في ال plan de vol، يمدوا لنا شحال في au niveau de croisière كش راهم الرياح، OK، ومدت لك درجه الحراره وتمدوا بزاف عفايس. معليش، نروحو N1 limite، نروحو الاولانيه، خلوها في الاولانية تاع les N1 limite هادو تاع take off. OK خوتي، flaps نديرو flaps 5، CG 4.25، هنا نسقموها نديروها 4.25. OK، 4.25، voilà. و يمدنا le V1, le VR et le V2. يعني la V2, la VR c'est la vitesse de rotation, la V2 c'est la vitesse de sécurité وين نقدروا par exemple نطلعوا les landing gears. OK، la V2 نديروها 132 هنا. Voilà، كما كنتوا تشوفوا الطيارة بدات تشعل، يعني عندنا كاع هاد les informations. OK، هنا نديرو RTO، c'est rejected take off تاع les pneus et tout. Voilà، تا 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 تا. Altitude قلنا نطلعو puisque ما كاش un contrôleur دوكا، انا داير un vol hors ligne، ما مانيش في IVAO. حنا نديرو directement 25000 pieds، OK، باش ما نقلقوش راسنا، direct غير نديكوليو 25000 pieds. Voilà، 25000 pieds. Très bien, ok. Le flight director نديرو à droite et à gauche. Flight director on. Très bien. هنا نشوفو تحب تشوف ال اسمو، voilà، ال plan de vol ديالك في ال PFD et tout. Très bien. نقدروا نمدو un TCAS، يمد لك TCAS، يمد لك plutôt un code de transpondeur، par exemple 4 5 ولا 4 3 comme ça. هي normalement ندير 2000 كي يكون ما كان حتى واحد في ال IVAO، نديرو 2000. Voilà، très bien، ونخلوها stand by. OK، كيما راكم تشوفوا هنا stand by، ما نديروهاش في ال TA/RA. OK، parce que كي يكونوا في la piste، يعني ال contrôle aérien راهو يشوفنا، عنده un visuel، ماشي لازم نديرو باش نبانو في الرادار، parce que كي نديرها TA/RA يعني حنولي نبان في الرادار، كما كتشوفوا هنا نبان في الرادار ديالو تاع ال contrôleur. ما دايما جيني شحال كان طيارة قدامي كاع نديرو le transpondeur، يعني تتخلط الحالة. كما كتشوفوا هنا، voilà، TCAS off هنايا. OK، كان حاجة خوتي نسيت باش نديرها، هي ال calibration تاع ال yoke، parce que راني داير yoke، لازم نجي لهنا نروح ال joystick نبدلو بك ال profil. راني هنا في ال profil، très bien، 737 800، parce que عندي plusieurs profils، Cessna 321. Voilà، déjà نشوف هنا est-ce que oui، voilà، je vois bien que le yoke ماهوش يمشي. Bon، yoke ماهوش يمشي parce que لازم نبرونشيه في الاخر ديالو. دقيقة برك نبرونشيه ونولي لكم. Voilà، je viens de placer le yoke، ندير هنايا نتيستي برك، normalement مليح، c'est bon، كاع les boutons fonctionnels، très très bien. Voilà، donne، voilà، كندور شوية à droite à gauche، voilà، très bien، راه مليح. OK، دوكا واش ندير خوتي؟ Normalement نديماري l'avion، déjà ندير هنا on. Normalement ال ground power unit يروح يديكونيكتي، ماشي عارف راهو برك، خفت نعبط كش عفسه parce que عندي مده ما درتش vol. Bon، très bien، معليش. واش نديرو خوتي؟ نقولوا له دوكا c'est bon، نديماريو ان شاء الله طيارة، نروحو لل ground. خوتك تسمعوا الصوت هذايا؟ عندي un petit problème برك. Bon، لازم déjà نطفي الاخر، voilà، باش نمد la puissance لل 1 2. كما كنتو تشوفوا، كي نلحقو à peu près 20 نمدو الفيول هكذا خوتي. هنا 14، 16، 17، 18، نحكم هنا ونبدا نطلع فوب. Voilà، نشوفو برا. هذا راه محبي. روح يا، روح يا ودي، روح. Donc تشوفوا voilà، شوفوا هنا la poussée هادية تاع l'APU. Bon، نديرو هنايا continue. OK، دوكا نديرو moteur gauche. كاع les passagers مخلوعين مساكن. يا ما كتخافوش، ما تخافوش، ما كاين والو، برك لازم ندير la mise à jour تاع الزيبو هذا. Bon، 21، هنا déjà نمد le، voilà. Donc هكذا راني مليح. Voilà، دوكا واش نديرو كي ديماراو les moteurs؟ اول حاجه ندير هادوما continue، les ignition continue، ونمد هنا ال APU gen، c'est bon. هذا نمدلو auto، auto، ونطفي ال APU هنا، ونزيد ندير هادو on ونطفي l'APU، c'est bon. Donc هكا ما سحقش كاع l'APU. كما كتشوفوا طفيت l'APU. هكا نروحو l'APU كما قبيله درنا هنا. نديرو بك هكذا باش نشوفو. Voilà، هنا ground power. Bon، ground power مازال يخدم parce que مش حاب، ما حبش يروح. نروحو دوكا ال APU او zéro، ال gen 1 او فيه و gen 2 فيه، très bien، هكذا très bien، هايل. دوكا خوتي، voilà، دوكا نديرو ce qu'on appelle le taxi هكذا خوتي. Là pour cela ندير تاكسي هنا ونمد هاد les deux ونقول لهم voilà. ال QNH، ال QNH، oui، نسيت ال QNH خوتي. ال QNH هنا نديرو في الهكتوباسكال راهو 1014، راهو مليح. Donc اخوتي، voilà، نبداو نحيو parking brake ونروحو la piste. هايك la piste تاعنا 25، 25 droite finalement. هاي الطيارة تمشي ونروحو directement la piste. لازم نشوف هذوك les jaunes هذوك. هادوما les SSLI، هذا SSLI تاع l'ENA، هما اللي مستكلفين بهاد. نديرو flaps 1. Désolé، flaps 5. Approaching 2, 5 left. هنا landing، très bien، و نمدو تانيك ل اسمو les strobes. Approaching 2, 5 right.